جماعة الخير، اوه دخلت للدار، ان شاء الله تكونوا بخير. قولوا لي حاجة تعيشوا، اللي يجي هكا واش معناتها؟ حنا نقولوا ماني تقول لك اللي صباطو يجي واحد فوق واحد ما عندها راك رايح تسافر. قولي انتم واش تقولوا لها، قولوا لي انتم واش تقولوا. Alors واش راني رايحة ندير؟ نعطيكم ال programme ولا راكم رايحين تكونوا معايا في ال programme تاع اليوم، parce que راني ميته بالسعادة. راني filmer à l'aise، راني نحط لكم à l'aise، mémoire كاينه بسم الله ما شاء الله. donc انا حنوري لكم كلشي. sinon قال لك اللي موالف بالحفا ينسى صباطو. الماعن البارح تعشينايتو خليتهم، كنت ميته بالعيا، ماشي تعشينا استغفر الله يا ربي، فطرنا puisque فطرنا. المهم خليتهم هنايا وتفكرت بلي عندي lave-vaisselle اللي سكنت هنايا وانا عندي lave-vaisselle، بصح ما نوتيليزيهاش، ننساها grave. ما راني نحط فيهم lave-vaisselle تاعي، اجمل ما فعلته في هذه البيت. lave-vaisselle تاعي elle est vraiment تخرج لكم المواعن يشعلوا. هادو راني حنبلاصيهم، هادو راني حنغسلهم، نقي كلشي هنايا، نقي كاع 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 mon côté تاع ليليان، mon côté نقي كلشي، نقي la cuisine. et هنايا j'ai acheté واحد العفايس، quelques trucs نستفهم et tout، نبلاصي هاد المواعن تاني نحطهم في بلايصهم ونخمل الصالون. de toute façon راني حن نبارطاجي معاكم. et راني رايحة نبدا نستف في الحوايج et tout. et حبيت نوري لكم la dernière fois قلت لكم، شوفوا لي يعني la dernière fois قلت لكم باللي j'ai pris des valises من عند Les Princesses، نخلي لكم هنا le compte انستغرام ديالهم. et j'ai pris هاد les trois valises، شوفوا لي شحال شابين. et صوتي فوقها، اجري فوقها، حرقي فوقها، fais ce que tu veux، ما تتكسرش. ديك الحاجة اللي عجبتني. لازم برك نشري واسمو، نشري cadenas ولا نشوف بو عليا cadenas نسيري، مازال كي بكري ماشي cadenas. voilà دوك ندير لها هنايا كود الله الله ونوجد صوالحي صوالحي يا حبيبتي. المهم شابين بزاف. المهم عنده valises البنات دايرهم des prix بزاف بزاف شباب. راه déjà هاد les valises je pense que راهم يديروا 2200، je pense. خليكم هنا compte انستغرام. هاني نقي، حبيت نقول لكم على هادي البلاطو هذا شريتو هائل بزاف. وشنو ما لازمش تشمخوه من اللور، ما لازمش تغسلوه كيما دوكا انا جوزتلو bien، غسلتو غير هكا تمسحوه bien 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 bien، mais من اللور ما لازمش تغسلوه parce que الا غسلتوه c'est à jeter en fait.